فيش كتير إنه تلاقي عنا كأنثى قاضية، كله إنه قضاة، إنه لازم تكون أنت اللي بتسمعك من جنسك، يعني إنه بإمكانك تحكي معها بأريحية. يعني عندي أحلام إنه أكون يعني قاضية. فاطمة يوسف مساعيد من قرية الجفتلك، عمري 21 سنة. طبعاً تخرجت من جامعة القدس المفتوحة، دراسات إسلامية أو إنه شريعة. أيام الامتحانات كنت أروح على الجامعة، بصحى تقريباً هون مع إنه مكاني بعيد، بصحى تقريباً 6 5 وإشي. في الشارع هون إنه شارع معبد، إنه بإمكانك تطلع عليه. هاي المنطقة بالمطر يعني بتكون منطقة تانية، يعني بدها تتعبى طيني الشوز تبعيتي. يعني كنت يعني شو أستخدم مثلاً إنه ألبس كيس بلاستيك عشان أضل مثلاً نظيفة وأوصل جامعتي وأنا نظيفة. أيام كان في الحاجز برضه، حاجز الحمراء موجود، يعني أيام كنت أتأخر عن امتحاني أو صار امتحاني مبلش، أو إنه مرة إنه وصلت إنه مدة الامتحان انتهت. برضه بتعرفي إنه هون برضه الإنترنت وهاي الأشياء ممنوعة، يعني إنه تستخدمي شريحة إسرائيلية برضه، يعني إشي خط ثابت فيش. برضه هاي صعوبة كأنه بالدراسة. بتعرفي كتير حكيت لك عن جامعة القدس المفتوحة بتستخدم التعليم عن بعد، يعني الطالب لازم يدرس باستخدام الإنترنت، يعني إشي عايشينه كل يوم، ما فيش معي وقت إني أنسى لا أتذكر، يعني الإشي موجود يعني يوم يوم يعني.